أنا كنت عايز أعتذر لك على اللي عملته لما شفتك مع مالك. أنا عمر ما حد عمل معايا كده. أنت أحرجتني قوي، خليت شكلي زي الزفت قدام مالك. طب أعمل إيه طيب؟ غيرت عليكي زي ما أي أخ ممكن يغير علاقته، يعني لو شافها مع واحد غريب. لينا أنا دمي حر وبغير على اللي مني، حتى لو ممكن رقبتي تضيع فيها. وقول له إن أنا خايف على زعلك، أقسم بالله أنا كنت فرتكت دماغ الواد اللي اسمه مالك ده. هو ده اللي أنا متربي عليه وعشت فيه. وتفتكر دي حاجة تبسطني؟ علي مش أي حاجة مرت عليك في حياتك بره ينفع تتعمل هنا، ومش من حقك تتدخل في حياتي إلا لو أنا سمحت بده. ياريت تفكر قبل ما تتصرف أي تصرف.